هاي وين صايرة بكل عالم؟ ماكو شيء يا عالم، والله ماكو شيء. والله طفل مواليد 98 صغيرون كل شيء ما يفتهم، الله وكيلكم. ركبتوا له فيلم داعشي، شنو هاي؟ من اجتنا هاي؟ تقب الحسين كله تلفيق بتلفيق. العذاب اللي عذبوه والله يمكن ما، ولحد الان لا شايفين ابننا، ما نعرف وين ما وين. واطلب من عندكم واطلب من الامة الاسلام الشرفاء، اقول الاسلام الشرفاء يوقفون ويانا ويا الحق. خليتوا ابني السحتي يطلع من التوقيف، راح يغير حتى ديانته بهذا اسلوبكم. هو هيك وما ندري بيه، يجوز قتلوه هماتني، اجانا خبر قتلوه، والله قالوا قتلوه بالتعذيب.